السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على خير رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. مرحبا بحضراتكم معانا النهارده في حلقة جديدة من برنامج اوعى تكون منهم. معادنا النهارده مع صفة جديدة ربنا عز وجل ذكرها لنا، وهي يا الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. إن في فئة من الناس، الفئة دي دائما بتسخر من أي عمل قليل من أي إنسان. أي واحد يتعبد الله عز وجل أو يعمل عمل خير بشكل قليل يسخروا منه. فمثلا لو واحد مثلا تصدق مثلا بمبلغ صغير بجنيه، يقعد تريق عليه، تصدق بجنيه يا راجل، جنيه ده احنا الجنيه ده بقى مش عارف بنعمل بيه ايه، ده ما يجيش حاجه. يجي مثلا انت قرات قد ايه النهارده؟ والله انا قرات مثلا ربع جزء. ربع جزء يا راجل، ده انا في الختمه الثالثه يا عم، ده انتوا والله العظيم عاملين لي فيها مش عارف، عارفين ربنا وانتوا اصلا مش عارف ايه. فدايما بيسخر من اي حد في الجهد القليل، ودي كارثه. دي طبعا صفه من صفات المنافقين. المنافقين بس اللي بيعملوا كده، ودي بتعمل كارثه في المجتمع. ليه بقى؟ اول امر ان انت بتخلي الشخص ده يمتنع عن فعل الخير خالص. ما هو انا ما بعملش خير خالص، فبدات اعمل خير بشكل قليل. انا ما كنتش بتصدق خالص، فبقيت دلوقتي بتصدق مثلا بجنيه في الشهر. فلما لقيت الجنيه ده هيجيب لي التريقه والكلام والناس تضحك عليا، يا عم على ايه؟ احط الجنيه في جيبي وما اطلعش حاجه تاني. بس انا ما كنتش بفتح المصحف، دلوقتي بقيت بقرا صفحه في اليوم. اما بقيت بقرا صفحه، كل اللي يعرفني ان انا بقرا صفحه يقعد يتريق عليا، يا عم على ايه؟ في المصحف تاني ولا كأن حاجه حصلت. فبيعمل كارثه ان هو بيخلي الناس تنقطع عن العباده خالص. فخد بالك، لو انت عندك الصفه دي انت هتكون سبب ان في ناس كتير جدا هتسيب عباده ربنا بسببك انت، وانت اللي هتشيل ذنبهم يوم القيامه. هتقدر تتحمل ذنبهم؟ اسال نفسك. هتقدر يوم القيامه لما ربنا سبحانه وتعالى يقول لك عبدي ده كان بدأ ياخد طريق للخير وطريق للصراط المستقيم ووقع في الطريق بسببك انت وبسبب سخريتك منه، هتقول ايه؟ هتتحمل تشيل ذنبه؟ يبقى اذا خد بالك انك بتعمل كارثه، بتعمل مصيبه، ان الراجل ده هيبطل يتعبد الله عز وجل بسببك انت، بسببك انك تسخر منه في اي حاجه. انت اللي ربنا سبحانه وتعالى انعم عليك مثلا بتصوم كل اثنين وخميس، خلاص طول السنه. هو عمره ما صام اثنين وخميس، فاول مره يصوم يوم نافله. فانت بتقول له ايه؟ انت صايم ايه؟ متعود تصوم؟ يقول لك لا والله ده انا اول مره اصوم. اول مره؟ يا راجل حرام عليك يا راجل، اول مره ايه يا عم؟ ده احنا بنصوم اثنين وخميس ويوم عاشوراء وثلاث ايام كل شهر. يا عم اول مره ايه بس؟ انتوا الله العظيم انتوا ولا عارفين اي حاجه. وتقعد تسخر منه تسخر منه، فيقول لك خلاص يا عم على السلامه، انا هعمل لك ايه يعني؟ مع الف سلامه. تيجي مثلا في صلاه القيام مثلا، انت ربنا انعم عليك بتصلي في مسجد بيصلي بجزء، وهو بيصلي ما كانش بيصلي تراويح خالص، فراح بيصلي في مسجد بيصلي صلاه ايه سريعه، الركعه بيصلي فيها ايتين وثلاث ايات. تقعد تسخر منه، يا عم دي اسمها صلاه، ايتين وبتركعوا، هو مش عارف ايه وايه، هيعمل ايه؟ مش هيروح يصلي بس. فاذا انت بدل ما تخليه يكمل في الطريق وهو دلوقتي بقى بيصوم يوم في السنه، شويه يبقوا يومين، شويه يبقوا ثلاثه، انت خليته ما يصومش خالص. فانت للاسف رجعته لورا، فانت عملت مصيبه، والمصيبه دي في ميزانك يوم القيامه. فاذا اول امر ان انت بتخلي الناس تتوقف عن العباده بسبب سخريتك منه. الامر الثاني ان انت بتتسبب في ايذاء نفسي للشخص اللي بتسخر منه. طبيعي بيتضايق لما انت تقعد تتريق عليا وعلى عبادتي وعلى صلاتي وعلى صيامي وعلى الصدقه اللي بطلعها وعلى كل حاجه، ما انا نفسي هكون متضايق. ولعل ده اللي حصل على النبي صلى الله عليه وسلم لما احد الصحابه سخر من سيدنا عبد الله بن عباس. وكان سيدنا عبد الله بن عباس كان معروف ان هو كان شخص يعني نحيف، كان رفيع خالص، فكان رجله رفيعه وجسمه رفيع. فالراجل سيدنا عبد الله بن عباس كان على شجره كده بيجيب حاجه، فالرداء بتاعه ارتفع شويه فرجله بانت، يعني ساقه كده كانت باينه. فالصحابه شافوها ان هي رفيعه خالص وهو نحيف. فاحد الصحابه ضحك، فالنبي صلى الله عليه وسلم لحق الموقف ده. ليه؟ لان النبي صلى الله عليه وسلم عارف ان الموقف ده هيسيب اثر كبير في نفس سيدنا عبد الله بن عباس. وقال ايه؟ يا ايها الناس اتضحكون من ساقي ابن عباس؟ انتوا بتضحكوا عشان رجله رفيعه؟
والله انهما عند الله اثقل من جبل احد. الساقين اللي انتوا بتضحكوا عليهم دول مكانتهم وقيمتهم عند ربنا سبحانه وتعالى اقوى من جبل احد. جبل احد ده يعني عينك ما تجيبش اخره. فالنبي صلى الله عليه وسلم ليه تدخل في الموقف ده؟ تدخل اولا عشان يبقى درس كل الصحابه ان انتوا ما تسخروش من اخيكم. الامر الثاني بيحاول يلحق نفسيه سيدنا عبد الله بن عباس، لانه عارف ان ده هيأثر فيه طبيعي. فاذا ما تقعدش تسخر من اللي قدامك، لان ده هيسيب اثر نفسي جواه، مهما حاولت تشيله خلاص بقى جواه مش هيطلع. الكارثه الثالثه اللي انت بتعملها ان انت بتعمل حاجه يعني بيسموها ايه، اغار في الصدور، يعني بيخلي الناس شايله من بعض. ازاي؟ انت كل ما تشوفني تقعد تتريق عليا، تتريق على مثلا بنت لسه لابسه حجاب جديد، فتقعدي مثلا تتريق على صاحبتك، ايه الحجاب اللي انت لابساه ده منظر حجاب، وتتريق على لبسها وعلى كذا وعلى كذا. فتفضل هي من جواها شايله منك، خلاص ما عادش قابلاكي بقى، متضايقه منك، مش قابله منك كلام، مش قابله تسمع لك اي حاجه تنصحيها، مش عايزه تسمع نصيحتك. فبتفضل شايله منك، فبيحصل اولا بيحصل مشاحنه بينك وبينها، خلاص بقت يعني اخت ليكي في الاسلام مش طايقاكي، مش عايزه تشوف خلقتك. من الاخر كده يعني ممكن ساعات بتوصل لمرحله تقول لها يا زكاه الخير هيجي منك انا مش عايزاه. اكيد سمعتوا الكلمه دي من ناس كتير، من كتر ما مثلا بيتضايق من طريقتك او من اسلوبك. الحاجه الثانيه ان بقى في مشكله بينك وبينها. الحاجه الثالثه انت قفلتي الباب النصيحه معاها، خلاص انت بقى من عاشر المستحيل دلوقتي هتنصحيها بحاجه، لو في اي نصيحه هي مش هتقبلها منك. فاذا انت بتعملوا مشكله كبيره جدا، ان انت بتخلي النفوس شايله من بعض، وانت بتعمل كارثه بتخلي ده مش طايق ده. فاذا انت ده بتعمله بسبب السخريه اللي حضرتك واخدها، ان ايه، ان انت بتتريق على عباده اللي قدامك. وكل نتيجه ده ايه؟ كل نتيجه ده كوارث. اولا بيكون نتيجته ساعات بتكون خناقات، ممكن يوصل وانت بتتكلم انه يقوم يزعلك ويشتمك. اكيد شفت الموقف ده كتير، يبقى اتنين قاعدين بيتكلموا مثلا في حاجه عاديه، مثلا في افطار صايم او حاجه زي كده، يقعد شخص مثلا واحد اول مره مثلا يطلع افطار صائم، فبيحكي مثلا قدام صحابه مبسوط جدا، يقول لك احنا النهارده والله رحنا ساعه المغرب ووزعنا 10 وجبات على الناس اللي كانت مسافره، ومبسوط وفرحان ومش عارف ايه. فانت مثلا شغال في جمعيه خيريه وربنا يكرمكم مثلا بتوزعوا في اليوم 500 وجبه، فانت واقف 10 وجبات 10 وجبات يا ابني هو 10 وجبات دي اسمه عمل خيري يا ابني؟ ده بنوزع 500 وجبه كده كده يعني، اللي هو ولا اي حاجه يا ابني. انتوا ما تجوش حاجه عندنا اصلا، انتوا قدامكم 100 سنه عم تبقوا زينا اساسا. فهتفضل انت تسخر منه مره في اثنين في ثلاثه في اربعه، لدرجه ان هو يبتدي يقفش عليك ويزعق لك وكذا، لحد يوصل في الاخر انتوا تتخانقوا، توصل لخناقه، خلاص انت تمسك فيه ويمسك فيك. ليه؟ لان انت اللي وصلته لكده. انما لو انت هو قال لك والله احنا النهارده وزعنا 10 وجبات، وانت عارف ان هو مره يعمل كده، تقول له ما شاء الله والله حاجه جميله ربنا يكرمك. انت عارف والله انا اول ما بدات والله كانوا هم وجبتين اللي كنت بوزعهم، يعني ده انت ما شاء الله عليك، ده انت بدات بدايه احسن مننا على فكره، انت باذن الله هتبقى حاجه كبيره. تشجعه، خليه يكمل، خليه يستمر، بكره هيبقوا 15 وجبه، هيبقوا 20، هيبقوا 30، يا اخي خليهم 10 زي ما هم. انت زعلان ليه؟ ليه بتسخر منه؟ هو انت في بينك وبينه حاجه؟ هو انت يعني يا تاخد انت الاجر كله يا ياخد هو الاجر كله؟ يا اخي خزائن الله سبحانه وتعالى لا تنفذ، ربنا سبحانه وتعالى عنده من الاجر اللي يعطيك ويعطيه، انت خايف من ايه؟ فليه بتحبطه؟ ليه بتيأسه؟ انت ما بتعملش حاجه، انت مش عارف ايه، ليه يا عم؟ لا بيعمل، ربنا يجزيه خير، وممكن ال10 وجبات دول ربنا سبحانه وتعالى يكون هو عاملهم باخلاص كبير يتقبلهم، وانت ربنا ما يتقبلش منك اي حاجه خالص. فانا بقول لك ان انت اللي بتعمله ده ممكن يوصل لمرحله ان انتوا تتخانقوا. الحاجه الثانيه والكارثه الثانيه اللي بتكون نتيجتها اللي انت عملته، انه بيخلي المجتمع، بيحوله من مجتمع نشيط بيشتغل لمجتمع تافه. ليه بقى؟ لان انا دلوقتي بقى كل همي ان انا عايز اثبت لك ان انا احسن منك، بس ما عادش همي ان انا اتصدق ولا ان انا اعمل ولا انا كذا ولا كذا ولا كذا. فبقيت كل اللي شغال باقي دلوقتي ازاي ان انا اثبت لهم ان انا احسن منك بس، او اثبت لهم ان انت اوحش مني، ان انا اقعد اشوه فيك عشان اقول يبقى انت اوحش مني. فبقى اللي شاغل دماغي ايه؟ كلها موضوع هايفه، يا ان انا عايز يعني اشوف حاجه تشوه صورتك، يا حاجه تخلي صورتي حلوه، ولا عاد بقى هاممني ان انا اعمل حاجه لله، ولا ان انا اجتهد، ولا اي حاجه. انت حولت الموضوع من واحد كان بيجتهد في العباده وعايز يقدم حاجه كبيره ربنا سبحانه وتعالى، لواحد مشغول بقصه تانية خالص خالص خالص، لا لها دعوه لا بدين ولا بطاعه ولا باخلاص ولا اي حاجه، وكل ده بسبب سخريتك. ولو فيك الصفه دي حاول بسرعه تغيرها،
لئلا تقع تحت بند المنافقين. نعوذ بالله أن نكون منهم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.